المنتخب الفرنسي كان خرج المنتخب الارجنتيني بنتيجة 4-3 في دور 8، معناها في ال quart de finale. donc اليوم بالنسبة للارجنتين مباراة تتويج، مباراة كما نقولوا رد اعتبار، مباراة ثأر قاعدة تتلعب على الميدان. نشوفوا معناها منطقة نصف الملعب وخروجهم بالكره، معناها منتخب مركز 200%، قاعدين قايمين بواجباتهم الهجومية والدفاعيه، تقارب بين الخطوط، تحركات، سرعة الانتقال من الوضعية الهجومية للوضعيه الدفاعيه، ونفس الشيء معناها في ال repli. نشوفوا حمزه، نرجعوا احصائيا معناها لحد هاللحظة تقريبا 38 دقيقة لعب، تلقى بالنسبة للتصويبات 6 المنتخب الأرجنتيني، 0 المنتخب الفرنسي. les tirs cadrés المؤطرة، 3 المنتخب الأرجنتيني، 0 المنتخب الفرنسي. نشوفوا اللي داخل منطقة العمليات، 3 المنتخب الأرجنتيني، 0 المنتخب الفرنسي. بالتالي هنا خلينا فما سيطرة المنتخب. لك النجاعة الهجومية والا التنشيط الهجومي القوي للمنتخب الارجنتيني مقارنة بالمنتخب الفرنسي. واضح، ولي ما كناش نستناوه كريم عواد. اكيد ما كناش نستناوه. معناتها l'entame de match.